اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم لو اعرف ان ميدان رابعه العدويه في سكينه عشان يقتلوا بيها عسكري كنت اول واحد خرج من الميدان. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم انا لست عضوا في جماعه الاخوان المسلمين ومحدش في الدنيا مصدق الكلام ده. احلف لكم بالطلاق لو الزمن رجع بينا ورا لا يمكن هقف جنب الاخوان. لا يمكن تقف جنب الاخوان. مش عشان هم ارهابيين ولا بتوع دم، لا عشان هم ما بيعرفوش يشتغلوا وعشان هم ما بيعرفوش يعملوا الحاجه الصح. انا مش ضد عزل محمد مرسي ولا محاكمته ولا محاسبته. مفيش حد من البشر فوق المحاكمة ولا المساءلة ولا المحاسبة. أحد الأسباب الرئيسية لتغير موقفي من فكر الإخوان المسلمين وأيديولوجية الإخوان المسلمين واستراتيجية الإخوان المسلمين هي الممارسة بتاعتهم خلال السنة دي. هي الممارسة. ممكن أسأل سؤال؟ يعني أنا هقول حاجة وحيدة مثلا مثال. أنا عارف إن مستشار الرئيس في الشؤون الأمنية اسمه المهندس أيمن هدهد. أي مين ده؟ إيه مقوماته؟ يعني إيه مهندس يبقى مستشار الرئيس الأمني؟ يعني إيه؟ ده حتى لو أنت عاوز حبايبك ما عندكش حبيب من حبايبك ضابط سابق. أنا ما فكرتش، لكن كل اللي أنا قاعد بفكره إن أنا بسترجع أخطائي. أنا من ساعة ما اتمسكت، وبالمناسبة أنا كان ممكن ما اتمسكش، أقسم بالله العظيم كان ممكن ما اتمسكش. مش الشخص، أنا ما بتكلمش على الشخص، أنا بتكلم على منصب رئيس الجمهورية المدني اللي انتخبناه، وقلت اللي هيرشه بالمية هرشه بالدم. ورجعت وقلت يا جماعة ده مثل في الفلكلور المصري هو مش حضراتكم عارفين المثل بيتضرب امتى؟ رجالة مرسي في كل مكان، رجالة مرسي في كل مكان، رجالة مرسي في كل مكان.